الكرات الثابتة. كرة ملعوبة من سفاري خاطئة، عادت مريخية عن طريق كمباري. كرة ملعوبة لموزيس. هدف أول لصالح المريخ عن طريق إيدو موزيس في تسجيل الهدف الأول في هذه المباراة، ويسجل ثاني أهدافه في الدوري الممتاز. إيدو موزيس النيجيري ينجح في تسجيل الهدف الأول بعد لعبة ثلاثية الأبعاد ما بين السماني وما بين إيدو موزيس وإيريك كمبالي. نجح النيجيري في تسجيل الهدف الأول في هذه المباراة بتسديدة قوية بالقدم اليمنى صعبة على فواز جمال. هدف أول لمصلحة المريخ في مرمى أهلي مروي، وهو الهدف رقم 22 في مجمل لقاءات الفريقين بالنسبة للمريخ. إذن إيدو موزيس كما سجل في شباك أهلي شندي ينجح ويسجل الآن في شباك أهلي مروي، يدون أول أهداف هذه المباراة هنا في ملعب المدينة الرياضية في كريمة. المريخ يتقدم في النتيجة على أصحاب الأرض فريق الأهلي مروي بهدف عن طريق النيجيري إيدو موزيس. قسم الله يلعب كرة بامتياز كبير لمحمد سعيد كويلا لقسم الله، تسديدة رائعة، هو الكرة أروع من محمد المصطفى، تسديدة فيرست تايم على طريقة رائعة جدا من المهاجم القناص قسم الله الحاج. كاد أن يباغت الحارس محمد المصطفى بكرة رائعة تحولت إلى ركلة ركنية، محاولة خطيرة وهي الأخطر لأهلي مروي بتسديدة مباشرة على الطائر، وكاد أن يسجل أهلي مروي التعادل. كرة ملعوبة وكويلا، هدف رائع. كويلا محمد سعيد ينجح في التسجيل بكرة رائعة، هدف رائع، هدف التعادل وهدف على طريقة عالمية وبتسديدة رائعة من البديل. محمد سعيد كويلا خطف كرة مباشرة صعبة على محمد المصطفى، دور التعادل، وفرحة كبيرة، فرحة كبيرة لأصحاب الأرض والجمهور. فريق الأهلي مروي كرة رائعة في المرمى، هدف التعديل، وفرحة الأنصار والجماهير هنا في المدينة الرياضية بتسديدة رائعة على الطائر من كويلا، يدون التعادل، يسجل التعادل لفريق الأهلي مروي، وهو سادس الأهداف بالنسبة لأهلي مروي في مجمل اللقاءات مع المريخ. كرة ملعوبة راسية، محاولة وصل بالتأكيد هدف التعادل الرائع اللي سجله فريق أهلي مروي بكرة جميلة جدا عن طريق كويلا، استطاع معها الأهلي مروي وهذا المدرب المجهود الكبير. صراحة فريق محترم يقدم أداء كبير في هذه المواجهة. فريق الأهلي مروي يسجل التعادل في شباك المريخ عن طريق الهداف محمد